Pitch Express by Innovi, le rendez-vous avec l'écosystème des startups, déployé en partenariat avec le projet Innovi EU for Innovation, financé par l'Union européenne et mis en œuvre par Expertise France. كما قلنا، اذا في Pitch Express تكتشفوا اليوم ال pitch نتاع Smart Medical Industry Components SMIC، واحدة من les rares startups في المنطقة اللي تصنع les dispositifs médicaux لل bloc opératoire، مهما كان respiratoire ولا opératoire ولا كل شيء. لازمك تسمع، لازم تسمع، باش تسمعوه لما حالة ان شاء الله يلطف اكثر شويه. سي محمد رياض بن سالم ال pitch يقول لي نصنعوا من ال E 3 لل E 7. شكون من ال E 3 وال E 7؟ لا، ce sont des catégories. سلام، مرحبا بك. بك، عايشك، خليك. نعرفهم، نقرا ساعة ساعة additif في بالي، انا نقراهم في ال colorant وك ال E. Bon, لا، avec ce sont des compositions chimiques يخدموا بهم généralement l'agroalimentaire. En tout cas باش نعطيك كلمه، voilà، اكيد باش بيتشي خير. مرحبا بك ضيفنا محمد رياض بن سالم، جينا من سوسة اليوم. تحية للمستمعين في سوسة وين ما كانوا. CEO Smart Medical Industry Component، واحدة من les rares startups كما قلت في المنطقه، منطقة شمال افريقيا والشرق الاوسط. ثلاثة اربعة هما ممكن الكل في الكل اللي يصنعوا في النوع هذا بالتحديد من dispositifs médicaux للقاعات العمليات، باش تعطينا التفاصيل، كلمة ليك. مرحبا بكم الساعة الناس الكل. Donc Smart Medical Industry Component هي startup دخلت بعد كورونا. كي الناس الكل دخلنا على tout ce qui ما هو معناها les soins respiratoires. حبينا نعملوا من الاول، حبينا نعملوا une machine، معناها un respirateur médical اللي تدخل في l'état critique للمريض en général. عملنا ال prototype نتاعنا، خدمنا عليها، من بعد تطورت l'idée، ولينا نخدموا على كل ما هو machinerie والا dispositif، باش نبداو ادق نقولوا dispositif médical destiné لل bloc opératoire وال bloc réa. Donc خاطر احنا réellement الخدمة مش نتاعنا كانت ما بين ال hard وال soft، puisque اليوم في العالم كي نحكيو على dispositifs médicaux، les recherches، ال développement اللي صارت عليهم وصلت، نقولوا احنا نحكيو في ال hard، وصلت l'état عالية برشا، اللي يخلي صعيب شوية باش تعمل innovation réelle في ال hard. Donc نخدموا ما بين hard و soft، وال innovation تاعنا كانت ما بين ال soft وال industrie نتاع، معناها كيفاش تصنع الماكينة ou bien التكلفة نتاعها. كي نحكيو على مثلا respirateur médical اللي تتدخل في l'état critique نتاع المريض، نحكيو على des respirateurs qui dépassent les 18,000 dollars par machine. Par contre احنا نجمنا ولقينا des solutions تخلينا نطيحوا ال coût نتاع الماكينة تحت حتى 6000 دولار. هذه الساعة. 6000 دولار؟ 6000 دولار، voilà. كلفه ولا تبيعها ب 6000؟ البيوع نتاعها 6000. احنا نحكيو على البيوع. ايوه، واضح. هنيك نشكر دراجر برشا على الحكاية هذه، c'est un concurrent، خذينا من عندهم les données الكل. باهي، منافس شو اسمه؟ Concurrent دراجر. D'accord، توانسة هذا؟ لا لا لا، المانية. اه، المانيين. المانيا. شركة المانيه. يصنعوا، خذيتوا، باهي، OK. لا، bon، بطرق غير قانونية الحق. باهي، هي ما نعرفش، انا ما عنديش دخل، هو مسؤول على كل. انا مسؤول على كلامي. باهي. على كل حال ولازم، شنو احنا في تونس هنيكا en fait ما عندناش des savoir-faire. قول انت اسمها veille stratégique هذايا و intelligence économique. Voilà، donc déjà احنا من الاول بدينا نخدموا، تعرف ايش معناها تدخل على domaine ما عندكش فيه حتى expérience، ما عندكش فيه des savoir-faire. بدينا من الاول مع équipe canadienne نخدموا معاهم باش فهمنا c'est quoi un respiratoire، un respirateur، les types des respirateurs plutôt. به، من بعد خدمنا مع une équipe française، équipe انجليزيه، خدمنا معاهم باش نجمنا نقدموا في ال connaissances نتاعنا في ال respirateur وفي ال dispositifs médicaux en général. ومن بعد خدمنا مع، ولتوا مازلنا en coopération مع une équipe américaine اسمه Respiraworks، نخدموا معاهم في معناها le reste نتاع ال développement. Déjà معنا واحد كان يخدم في سبيس اكس وخدم ال mode، خدم ال mode. نتاع ال pression نتاع صاروخ اللي ال Falcon 9 نتاع سبيس اكس. معناها déjà يخدم معانا en coopération، هو تابع l'équipe Respiraworks يخدم معاهم en parallèle، يخدم معنا في ال développement تاع الماكينة بيتا. Donc équipe vraiment تنجم تعمل عليه باش تخدم حاجة vraiment dure وباهيه. لكن اللي عاونا باش وصلنا لمرحلة ان احنا عملنا une machine à 6000 dollars، bon، خبرتي يعني من شيره، خبرة الناس اللي خدمت معايا في domaine l'industrie، باش نجمنا نفهموا كيفاش تنجم تجبد ال matériel ou bien ال matière première، مش matière première، les composants primaires اللي باش يركبوا في وسط الماكينه. Surtout فما مشكل تو في les composants في العالم، عندك مشكل ولا في التزود ولا؟ بالنسبة للاستراتيجية نخدموا بها نحن، كان باش نكملوا فيها، خاطر احنا تو مازلنا في ال phase développement نسموه، اذا كان باش نكملوا فيها ما عندناش مشكله. علاش؟ احنا شنو نعملوا؟ هي bon، هي stratégie normalement مش مشكله. شو إيه؟ شو معناتها عندكم حاجة برشا حاجات تلقاهم هوني معناتها؟ لا، بخلاف اول حاجة نجموا فما برشا حاجات نصنعهم في تونس، النقطة الاولى. النقطة الثانيه، فما حاجة نحن نسميوها la fin de stock بالنسبة للشركات اللي تصنع، احنا نصطادوهم غاديك الخدمة من غاديك تنجم تطيح. وتاخذوا جزء كبير. يعطيك الصحة. معناها نجي اني مثلا شركة فلانية تخدم في الصين، تصنع في الصين مثلا، تصنع capteur معين، نجي لك ال capteur هذاك، هي في الاصل في l'état معناها العادية نتاعها، معناها قاعدة تصنع production، صنعت عامله استراتيجية نتاعها على اساس تصنع نقولوا احنا 10 مليار كعب. وصلت ل 9 مليار كعب، ما زالت مليار كعب. نجيو نحن ماكل مليار كعبه، نجيو لك ال 500 الف الاخرانيين ولا 500 مليون الاخرانيين، ونخطفوهم، نصنعوا بهم ال stock نتاعنا، نصنعوا بهم الكعبات نتاعنا اللي عملنا عليهم développement ونخدموا عليها، نبازيو عليها. donc مش نطيحوا ال prix، نمشيو لاقل prix ممكن تنجم تعمل بها acquisition تاع matériel. هذيك التكنيك نتاع الخدمة وين. به، OK، واضحة استراتيجية نتاعكم. مازلتوا يا اخي، مازلتوا كي عملتوا ال prototype هكا ولا ما بديتوا في التسويق؟ لا، مازلنا ما وصلناش لمرحلة التسويق، لا، مازلنا احنا توا مشكلة. من اليوم شكون قال لي تقول فيه الكل معناتها il est viable وبشد روحك و هذا سؤال ديما يتطرح. توا ممكن يسمع فيك شخص يقول tiens، c'est intéressant، نحب نستثمر، surtout مازالوا ماهمش برشا يعملوا فيها في المنطقة الكل. ما حكيتلناش على السوق، على ال demande، السوق قداش تقريبا يمثل على الاقل في المنطقه؟ كان نقول لك السوق، نقول لك السوق vaste على الاخر. احنا كي مش نحكيو normalement l'OME وقت اللي عطات استراتيجية نتاع معناها كيفاش مش تتوزع les dispositifs médicaux، ونحكيو تو على respirateur médical اللي عملناها وحضرناها déjà، خدمنا عليها. l'OME تقول لك 180 كعبه par 100، معناها 100 kilos d'habitants، معناها 100 habitants يلزمك 180 كعبه. به، وقت اللي نجيو نشوفوا السوق اللي موجود اليوم في السوق ما يمثلش، معناها les concurrents اللي موجودين في السوق اليوم ما ينجموش يوفروا بال top نتاعهم، ما ينجموش يوفروا حتى 20% من ال demande نتاع السوق. هذه كي مش نحسبوها عن طريق معناها ال proposition تاع l'OME. كان باش نجيو نحسبوها بال proposition plutôt بال demande نتاع اللي موجودة في السوق، ال demande اللي موجودة في السوق، اللي موجودين اليوم في السوق يبيعوا، يصنعوا ويبيعوا، ما ينجموش يوفروا، maximum نجموا يوفروا 70% من ال demande نتاع السوق. Donc ال marché vaste كبير، وكما قلت لك ال taux ولا الماكينة والتكلفه نتاعها وتكلفة l'entretien نتاعها، puisque جاي من les pays occidentaux، غاليه. معناها تجي انت pays d'Afrique فقيرة ما تنجمش تحضر حتى 10 كعبات بالسيف. نبداو من تونس، احنا تو عندنا مشكلة هنيك، اش عندنا 1000 كعب، معناها في الجمهورية الكل على 12 مليون personnes عندنا 12، عندنا 1000 كعبه par exemple. 1000 كعبه علاش؟ خاطر نحاولوا ال maximum possible نلوجوا على الماكينات الرخيصه. وقت اللي مش نلقاو الماكينات رخيصة مش تجينا من الصين، ال certification نتاعها تاخذ تعطي، خاطر فما deux types de certification، فما CE وفما الامريكان. Donc سامحوني، باش تنجم انت توفر للسوق هذايا يلزمك تركز على حاجتين: الاولى ال fiabilité de la machine، والثانية le prix نتاعها، باش تنجم تدخل للسوق. وبخلاف انك تدخل للسوق توفر اللي معناها توفر ال proposition نتاع l'OME. هذه المشاكل اللي موجودة في ال domaine. donc السوق vraiment vaste، محلول محلول. معناها على حسب انت مش تتوفر تلقى السوق قدامك محلول. واضح. به، سي محمد رياض بن سالم، CEO Smart Medical Industry Component، قداه من شخص اليوم équipe كاملة انتوما؟ l'équipe بالنسبة للفاعلين تو اللي في l'équipe فما تقريبا حكاية سته. Encore كما قلت لك développement مازلنا خاطر قاعدين. لا، هذا باش تفهم العباد، phase développement يعني لازم يعيشوا ويخلصوا ويخدموا ويقدموا التجربه، وهذا مازلنا في ال développement. كما قلت انت عملتوا ال POC نتاعكم، عملتوا ال prototype ناجح حسب ما فهمت. شنو المرحلة القادمة تو بالنسبة لكم؟ المراحل القادمة مش تكون ال prototype مش هي خاطر اللي خدمناه يتسمى proof of concept. ما يتسمىش prototype، voilà. Donc ال prototype، المرحلة هذه تو باش تكون هي ال prototype، خاطر ال proof of concept ماهوش مفروض عليك باش توصل l'étape نتاع 90% في les essais cliniques. Par contre تو في ال prototype لازم توصل على الاقل 70%. قداش تاخذ المرحلة هذه؟ L'environ تاع اذا كان لقينا التمويل تو باش نشريو القطايع، خاطر احنا تو قاعدين نلوجوا على تمويل باش نبداو ندخلوا في مرحلة ال prototypage. مرحلة ال prototypage مش تكلف علينا في ال zone نتاع 20000 دولار، 20000. 20000 دينار. 20000 دينار، voilà. نلقاو التمويل نتاع ال prototype برا نقدموا فيه un mois يبدا حاضر، شهر من زمان يبدا حاضر، ندخلوا في les essais cliniques وندخلوا في المرحلة اللي بعدها اللي هو ال alpha وال bêta plutôt. ايه، الفا. كي تقول essais cliniques، وين c'est validé؟ شكون يعطيك؟ شكون في تونس، في المنطقه؟ عندنا في تونس، عندنا سبيطار فرحات. ما تطولش، ما تطولش. Sûr؟ تطولش، حكاية من سemaine تبدا حاضر. L'essentiel ال prototype كيبدا مريقل. Donc معنا سي محمد بوصرصار، دكتور الرياض في معناها دكتور régional تاع الرياض في سوسه. معنا زاد quelques-uns اللي تابعين وزارة الصحه. معكم يعني en contact، تحكي ولا معكم في ال projet؟ لا لا، معنا en coopération. يعاونوا معناتها الكل. واضح واضح، برافو، يعطيهم الصحه. En tout cas اي شخص يعاون. شنو هو المطلوب اليوم باش احنا نعاونوا؟ باللي تقدروا، اللي تنجموا تعاونوني بيه، ما عنديش حتى مشكله، بالعكس. اهلا خويا، ديما نقولها، vous avez le savoir-faire، احنا خدمتنا c'est de le faire savoir. اما الناس ممكن اللي يسمعوا فينا فيهم شكون ينجموا يعاونوا، ممكن بالشوط لوجوا في استثمار، نتصور déjà قلت فما 20000 دينار توا. يعطيك الصحه. فما حاجة اخرى، احنا توا زاد لقينا شكون ينجم يمول le projet كله pendant 5 سنين، اما شنو مشروط علينا des montants معينين نحضروهم نقولوا احنا للتسجيل نتاع ال projet، خاطر عندنا مشكلة في تونس نتاع زاد عندنا مشكلة كبيرة الناس الكل كان عارفاها نتاع حكاية ال devises. C'est un بالحق obstacle عندنا في تونس باش نجم تدخل devises ومن بعد تعاود تخرجوا. Donc هذا مستثمر من برا معناها؟ من برا، ماهوش من برا. من donc تحديدا هما ثلاثة مستثمرين، تركي، هولندي، ومع بعضهم عاملين union مع بعضهم، تركي، هولندي والماني. Donc قالوا لكم نحطوا لكم الفلوس لبرا باش تحل برا. مش لازم، اذا كان مش نحلوا معاكم في تونس ومش يكون معمل في تونس، donc فما تسجيل تحضروها ما بين تركيا والمانيا، مش تتكلف علينا في ال zone تاع 20000 دينار. شو معناتها؟ شو باش ما هو باش ينجموا هم يضمنوا حقوقهم، كما تقول انت des garanties، معناها هما باش des assurances وحاجات تسجيل في الوزارات نتاعهم هما معناها اوراق paperasse في الاخر بكل، كي تجي تشوف تلقى paperasse. معناها كيما اني مثلا تو اليوم مش نمشي ناخذ قرض، حتى في تونس هاني موجود، مش ناخذ قرض يقول لك اخويا اعطيني assurance vie. ما نعرفش بالضبط ما اعطيني assurance vie. يعني عملت مع Innovi خذيت ما عندهم 20000 دينار، معناها عطاهم لي sous forme de prêt d'honneur، من جملة الشروط التسجيل في القبضة وحده تكلف عليه 500 دينار، وحده تكلف عليه 500 دينار. لا، خاطر قاعد تخمم عبد يقول لك النجمة 5 سنين ولكن لازمك تحط، ديما نستغرب، mais bon فهمت، مع فما حاجات انت لازمك تعملها، peut-être مش هما باش يعملوها. مش يعطيك هو باش. يعطيك الصحة، ان شاء الله بالتوفيق. تحية للمستمعين اللي يتفاعلوا معنا. Donc كيفاش يلقاوكم؟ Bon، اما بالتليفون ولا على الميلوات نتاعنا. Bon، بالنسبة لل site كنا في الغزالي في سوسه، سكرناه local الغزالي، قعدنا نخدموا خاطر puisque كيما قلت لك charge كبير علينا، معناها كنا كارين presque ب2 ملايين في الشهر، كانت كبيرة علينا بالحق، كبيرة كبيره، ما نجمناش نكملوا في الكراء، donc ولينا. نخدموا كل مرة في بلاصه، ما عندناش بلاصة معينة نجموا نحكيو عليها، le temps نكملوا نركحوا امورنا ونعاودوا نحلوا local ان شاء الله في سهل. ان شاء الله، اتمنى لكم التوفيق. donc الحكاية كلها توا واقفة على قولوا 40 40000، 20 هكا و20. ولا 40 50، حاجة كيف هكا. واضح، يعطيك الصحة. ال market خاطر سألتك قبيليكا، donc شنو هو ال potentiel؟ خاطر قلت لي قبيليكا كبير برشا، اعطيني رقم، شنو هذا؟ ال marché كما قلت لك فيه 70% من l'existant، باش نحسبوا معناها ال marché كله اللي موجود 30%، واللي نجموا ندخلوا فيه 70%. وكي نخدموا بال plan اللي حاطينه نحن، ما نجموا نوفروا كان 10% من ال marché en tant que société، en باش نخرجوا من مرحلة startup نوليو نحكيو على PME. واضح، يعطيك الصحة، شكرا ليك، نتمنى لك التوفيق. donc تحب تعطي الرقم؟ كما bien sûr، يطلبوني على 55 155 177. سهل، 55 155 177. شكرا لك محمد رياض بن سالم، CEO Smart Medical Industry Component، واحدة من les rares startups، هما ثلاثة أربعة ممكن في المنطقة، ثلاثة منهم قاعدين في البدايات يعني. معناتها ثلاثة منهم. هذا شو فهمت منك أنت من اللي عملته كدراسة معناها. OK، شكرا ليك، يعطيك الصحة. نذكروا تعملوا les dispositifs médicaux، les blocs opératoires، معناتها من التنفس الى التنفس لل donc لين نخلطوا حتى ال machine d'anesthésie، الماكينة اللي تعمل، خاطر هما presque نفس ال principe. réanimation donc. نتاع réanimation. معناتها من ترقدوا لين تفيقوا. من ترقدوا لين تفيقوا، voilà. نجم توفر لهم انت كل ما لازم. يعطيك الصحة. واضحة جدا، واضح. شكرا لك، يعطيك الصحة. اقعدوا معنا مستمعينا، فاصل، راجعين في برنامجكم اكسبريسو. Pitch Express by Innovi, le rendez-vous avec l'écosystème des startups, déployé en partenariat avec le projet Innovi EU for Innovation, financé par l'Union européenne et mis en œuvre par Expertise France.